ابراهيم دخل المطبخ، قلت ادخل المطبخ. يا ريتني ما دخلت المطبخ، والمفروض ده كان مشروع كوبيبه وبرجر. يا نهار، هو ده البرجر؟ ايه ده؟ ايه ده؟ طب كوبيبه، يا نهار اسود. بس هياكله، هياكله ومش هستخسر فيه. هعمله له في عيش تورتيلا. فهموا بقى ان الكوبيبه دي ده عيش متقرمش، بس مش عارفه اغطيها بايه، استرها. ايوه بقى، انا اكل نوران هي اللي عاملاه. هلا عيش مقرمش. عيش مقرمش. ايه رأيك؟ هو بس معلش، هو ده اير فراير؟ اه ده مش زيت. لا، هرش عليه رشة زيت افوكادو. حلو. لا بجد. جامد. بالراحة بقى على بقى هنا. الساندوتش. يا عم تقريباً دوق. حرق الحاجه ولا لا مستوي. ده بانيه؟ ايه؟ ده بانيه؟ دوق. ايه؟ ايه ده؟ حلو. ده حلو. حواوشي؟ حلو. ايه ده؟ حلو. ما معرفش ايه ده. طب طعمه حلو. اكيد لو مش واقع ما كنتش هاكل كده يعني. يعني حلو. اه الاكل حلو، بس ايه ده؟ بس خلاص. ايه ده؟ عجبك؟ ايوه. حلو. ايوه ايه بقى؟ خلاص بقى، انا مش على